رمضان أبو ياسر دفع ديني جرا الحمد لله فرق العافية يا وجرا وانت تكفرني العافية يا وجرا من أولي سباكن من نولان دي بايو بساكن يا قلبي درن مفتاو شمون بايو فقاقتاو سلام عليك يا خير الأنام سلام عليك يا بدر التمام سلام عليك يا نور الظلام سلام عليك كل المرامي أرى وجه في الراكم جت ها أكم جت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان أبو ياسر دفع أرى كلاسي في سانجرا يجون موراك لا من برنوتا في سانجرا فروديمو ستين فروديمو جزء فيديو رابطنا من أولي سباكن من نولان دي بايو بساكن يا قلبي درن مفتاو ما ننجتني بقى أيانا عشان نافي جانيني سايبه في كلاسي تي أكمل وجالنا أوني فدار boleh saya kada boleh saya Somanana